السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالي، قناة ام ريم. غنحضروا عصير زوين كيجي. عندي هنا تفاح، شحال ما بغيتو ديال التفاح، انا درت غير تفاحة وحده، وعندي l'avocat والحليب. هنا درت l'avocat، غادي ندير الحليب. بغيتوها ثقيلة غادي تديروا نص لتر كامل، بغيتوها خفيفة شوية غديروه كامل. المهم نتوما عندكم ميزانكم على حسب نتوما العصير كيفاش كتبغيو. هنا غادي ناخذ الشكلاط، غادي نحلي بالشكلاط، ولا عندكم حتى هذاك الفواكه الجافه يمكن لكم ديروا بلا ما ديروا السكر، ديروا غير الفواكه الجافه. انا درت الشكلاط. كما شفتوا الشكل ديالو كيجي خاثر واخا هكاك، لان التفاح حتى هو تيعاون على القوام. والشكلاط، طريفات ديال الشكلاط كيجيو كيشهي. كنتمنى لكم تجربوه وينال اعجابكم، تخليو لي التعليق ديالكم. والناس الجداد ما تنساوش ديروا لي abonner. شكرا لكم بزاف وبالصحه والراحة. وهذا الشكل ديال العصير كما كتشوفوا كيجي خاثر وبنين، وتفاح حتى تعطي واحد المذاق غزال. هنا زينته بالشكلاط من الفوق، وانتم يمكن لكم تزينوا باي حاجة بغيتو. كنتمنى لكم تجربوه وينال اعجابكم. ما تنساوش الناس الجداد ديروا لي abonner وتخليو لي التعليق ديالكم، وكنتمنى تجربوه وينال اعجابكم. شكرا لكم بزاف، بالصحة والراحة.